هل هتتطابق ولا مش هتتطابق؟ هل هتتطابق ولا مش هتتطابق؟ يلا بينا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، ازيكم عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. ردا على الدكتورة كانت بتسأل في بعض الكومنتات ان هي بتشتغل الهيموجلوبين بطريقة درابكن سوليوشن. بتشتغل بتنصيص 5 مايكرون من العينة الهول بلاد على 1250 مايكرون من المحلول درابكن اللي هو الجاهز للاستخدام، والنتائج بتطلع معاها عالية باستمرار. هنعمل التجربة بشكل عملي مع بعض. هنشتغل من محلول درابكن لشركة من الشركات الكويسة إن شاء الله. هنشتغل مرة بالبامفلت زي ما البامفلت محددة 2500 مايكرون من الرياجنت على 10 مايكرون من الهول بلاد، ومرة بالتنصيص زي ما هي بتشتغل. وهنشوف مع بعض ونتابع جميع المراحل. هنحاول نبرمج البرنامج من جديد خالص، ندخل الفاكتور، ندخل الويف لينس وكل شيء، ونبتدي نشتغل مع بعض. وحالة هتكون متقاسة على الجهاز بتاعنا، على الهيموسايتوميتر أو الجهاز السيل كاونتر الأوتوميتد، ونشتغلها مع بعض مانيوال على الجهاز الكيمياء بمحلول درابكن، ونشوفها هتطلع متطابقه مع النتيجه ولا لا، ونحلل ايه المشاكل اللي ممكن تكون مواجهانا لو النتيجه فعلا مرتفعه ومش متطابقه مع اجهزه السيل كاونتر اللي هي اجهزه السي بي سي صور الدم. يلا بينا نشتغلها مره كده ومره كده، ونتابع مراحل برمجه الهيموجلوبين على الجهاز، وهنقدر نفسر ونوصل لايه المشكله، ونتكلم على مشاكل ممكن تحصل تؤدي الى نتائج تكون مش صحيحه، وايه هي ممكن المشاكل، ايه الايرورز اللي ممكن تتعلق معانا، سيستماتيك ايرور ولا راندوم ايرورز، وايه المشاكل اللي ممكن تحصل عامه في كل التحاليل ومن ضمنها تحليل الهيموجلوبين. يلا بينا. زي ما احنا شايفين عندنا دي البامفلت اللي بنستخدم بيها كل شيء. زي ما دايما بنتكلم، دايما في بامفلت هي اللي بتحدد لنا كل التفاصيل بتاعتنا علشان نقدر نوصل لأدق نتيجة. طبعا البامفلت دي هي فيها جزء البرمجة، الجزء اللي فوق ده الويف لينس 540 او 546، ان هو بيشتغل على اند بوينت. طبعا بيكون الريشيو بتاعت الريجنت للعينة بتكون 1 على 250، وبالتالي هو بيستخدم هنا ال 10 مايكرون من الهول بلاد، بيستخدم 10 مايكرون من الهول بلاد، وبالتالي هيستخدم 2.5 مللي اللي هي 2500 مايكرون من الدرابكن سوليوشن اللي هو ريدي تو يوز. درجة الحرارة من 20 ل 25. وبعدين بيعمل زيرو ادجستمنت، بيصفر الجهاز بالرياجنت بلانك، بنصفره بالبلانك. وطبعا الجهاز بيكون عندنا البروسيديور هنا برضو فيها كل التفاصيل بتاعتنا، ان هو بيستخدم 2500 على 10 مايكرون. هنستخدمها بالطريقه دي، وهنستخدمها بطريقه التنصيص اللي هو 1250 مايكرون على 5 مايكرون زي ما الدكتوره كانت بتسال في الكومنت. وبالتالي نقدر نوصل للمشكله بشكل بدائي خالص مع بعضنا، ونقدر لو النتائج طلعت متطابقه في الحالتين، الحاله اللي هي 2500 10 مايكرون وحاله ال 1250 و5 مايكرون، والنتائج متطابقه مع جهاز السيل كاونتر، يبقى نقدر ساعتها نتكلم ونتناقش ممكن تكون المشكله عندك في ايه. اهم حاجه البرمجه هتكون زي دي، وهنبرمجها مع بعض على الجهاز، والكميات هنشتغلها بالطريقه دي وهنشتغلها بالتنصيص. وطبعا الفاكتور اللي بنبرمج بيه الجهاز هو الهيموجلوبين، بيشتغل ان هو بيقيس الابزوربنس. الاند بوينت عباره عن ريجنت يتفاعل مع الماده، مع السيروم او الماده الموجوده في الدم اللي هو هيكون الهيموجلوبين مع المحلول، هيتفاعلوا مع بعض ينتجوا لون. اللون اللي هينتج هيديني امتصاص ابزوربنس. هنا البرنامج مجرد هو هيضرب الابزوربنس في الفاكتور اللي هو 36 و77 من 100، ويديني الهيموجلوبين كونسنتريشن بالجرام بير ديسيليتر. هنشوف مع بعض ويلا بينا. طبعا عندنا الانبوبتين، عندنا العينه بتاعتنا عينه الهول بلاد، وعندنا 2 تيوبز انبوبتين. هنحضر في واحده بالطريقه التقليديه 2500 مايكرون على 10 مايكرون هول بلاد، والانبوبه الثانيه هيبقى 1250 مايكرون من محلول درابكن سوليوشن على 5 مايكرون من الهول بلاد. بس هنحضرهم مع بعض. وبعد كده البامفلت بتقول ان احنا بنعمل ويت فور 5 minutes انكيوبيشن او ميكس اند انكيوبيت فور 5 minutes في درجه حراره 20 ل 25 تقريبا روم تمبريتشر. وبعد كده هنقيس الابزوربنس زي ما قلنا اجينست البلانك اللي هو بيكون بالايه بالرياجنت بلانك اللي هو الزيرو ادجستمنت. هنبرمج البرنامج، هنحضر التحضيره بتاعتنا الاول، وبعد كده نروح نبرمج على الجهاز، وبعد كده نشوف النتائج متطابقه مع جهاز السيل كاونتر ولا مش متطابقه. يلا بينا هنعمل التحضيره مع بعض. هنيجي نسحب زي ما قلنا 2500 مايكرون من الدرابكن سوليوشن اللي هو جاهز للاستخدام، ادي 1000 وادي ال 2000، وفي الانبوبه الثانيه هيكون 1250 اللي هي نص الكميه، ادي 1000 وناقص هنا في الانبوبه الاولى 500 مايكرون والانبوبه الثانيه 250 مايكرون.
ادي 500 مايكرون للانبوبه الاولى عشان تكون 2500، والانبوبه الثانيه هيكون برضو عليها 2500 مايكرون. يبقى كده عملنا انبوبه بطريقه البامفلت زي ما البامفلت حددت تماما، والانبوبه الثانيه هيكون بطريقه التنصيص زي ما الدكتوره قالت في الكومنت. هنحط هنا 10 مايكرون من الهول بلاد، وهنا 5 مايكرون من الهول بلاد، وبعد كده ننتظر 5 دقايق في الروم تمبريتشر ونبرمج الجهاز ونقيس ونشوف مع بعض. يلا بينا. كده الانبوبتين جاهزين، واحده 1250 على 5 مايكرون اللي على اليمين، واللي على الشمال اللي هي الطريقه الطبيعيه زي ما البامفلت قالت 2500 مايكرون من الدرابكن سوليوشن على 10 مايكرون من هول بلاد. وشغلنا التايمر بتاعنا على 5 دقائق روم تمبريتشر، وبعد كده هنبرمج البرنامج على الجهاز ونقيس ونشوف النتائج تتطابق ولا لا، وايه هي الايرورز اللي ممكن تكون محتمله في حدوث الاخطاء. طبعا هنبرمج زي ما قلنا، عندنا البرنامج اهوت، عندنا الجهاز جهاز هيوملايزر 3000 هيومن، جهاز محترم. هنبتدي نضيف البرنامج، هنعتبر ان البرنامج مش موجود مع انه موجود، هنعتبر ان هو مش موجود، بنختار القائمه اللي هي بروجرام عشان نبتدي نضيف البرنامج. هنختار الاختيار رقم 3 اللي هو فاكتور مود، بناء على ان احنا بنستخدم ابزوربانس مضروب في الفاكتور زي ما قلنا 36 77. فاكتور مود اختيار رقم 3، فبنختار من البانل بتاعته او من الكيبورد مفيش اي مشكله. نختار رقم 3، هيقول لك differential symbols نو، مش هنعمل تفريق بين اي حاجه، نو. هيجي يقول لك اختار الويف لينس بتاعنا زي ما البامفلت قالت 540 اللي هو او 546. عندنا البرايمري هيكون 545 رقم 4، بنختار رقم 4 ونقول له انتر. هينزل ديفرنشال فلتر، ما بنختارش سكندري فلتر، ما عندناش، بنختار زيرو علشان بيكون نو ديفرنشال، هو فلتر واحد بس زي ما البامفلت قالت اللي هو 540 او 546. هيقول لك فاكتور مود بقى هنا 545، بيقول لك انتر الفاكتور، ضيف له الفاكتور اللي هو موجود في البامفلت 36 و77%. هنقوم كاتبين 36 علامه 77% زي ما البامفلت قالت، ونعمل انتر. بيقول لك الوحده، طبعا الوحده بتاعتنا بتكون بالجرام على الديسيليتر، جرام بر ديسيليتر اللي هي رقم 2 دي، جرام بر ديسيليتر، فنختار 2 ونضغط انتر. يونت سيلكتد جرام بر ديسيليتر اكسبت يس، اختار يس. بعد كده هو بيقول لك سيت اب رينج، حط له بقى النورمالات، الكنترول لو انت عايز سيت اب از كومبليت. خلاص احنا كده بالنسبه لنا البرنامج اتضاف للجهاز. اختار سيف ذا تيست هيبقى يس، يجي يقول لك نيم ذا تيست هقول له يس، واقوم كاتبه برضو هيموجلوبين 2 علشان احنا عندنا برنامج الجهاز فنبقى عارفين. وبعد كده اضغط انتر. كده سيف ذا تيست رقم 48. هتعمل اجين هقول له نو، بيقول لي سيف ذا تيست اجين نو، خلاص انا ضفته فرقم 48. خلاص هو دخل على البرنامج على طول. بيقول لي الفاكتور مود ريد ذا بلانك، زي ما احنا قلنا هنقيس الزيرو ادجستمنت او البلانك بتاعنا بيكون بالرياجنت، فهنحضر رياجنت بلانك عادي خالص، مش محتاجين بقى نحط 2500، ممكن 500 مايكرون ونعمل بقى ادجستمنت بالبلانك، ثم هنضيف على طول السيمبل ونشوف بالطريقتين وهنشوف مع بعض. دي العينة بتاعتنا، هي الأنبوبة اللي هنستخدمها كبلانك، وهنقيسها على الجهاز مع بعض ونشوف النتيجة. ادي سحب البلانك ريدنج، خلاص بيقول لك سيمبل، هو عايز دلوقتي ريد ذا سيمبل، نقرأ له السيمبل. طبعا احنا عندنا قلنا تحضيرتين، كان في التحضيره اللي هي الاساسيه زي ما البامفلت حددت اللي هي ال 2500 مايكرون على 10 مايكرون زي ما البامفلت قلنا اشتغلناها بالطريقه دي، وهنقيسها وهنشوف هتطلع معانا كام. النتيجه طالعه على الجهاز 9.92% بطريقه البامفلت زي ما البامفلت حدد. طيب نيجي نقيسها كمان بالطريقه اللي هي التنصيص اللي هي 1250 مايكرون زي ما الدكتوره بتشتغل على 5 مايكرون من الهول بلاد، ونشوف هتطلع كام النتيجه. هل هتتطابق ولا مش هتتطابق؟ هل هتتطابق ولا مش هتتطابق؟ يلا بينا. بسم الله.
اوبس، النتيجة تطابقت. يبقى اذا الخطأ مش موجود في التنصيص بالنسبة للعينة دي. ادي كمان مرة. 10.58%. طيب يبقى إذا مفيش اختلاف بين نتيجة بناء على التنصيص والنتيجة بناء على الشغل البامفلت. اشتغلناها بطريقة ال 5 مايكرون على 1250، طلعت نفس النتيجة بتاعة ال 2500 مايكرون على ال 10 مايكرون من الهول بلاد، وبالتالي التنصيص هنا مش مشكلة تماما. طب النتيجة دي كانت طالعة على جهاز السيل كاونتر كام؟ يلا بينا نشوف. النتيجة دي كانت طالعة على الجهاز زي ما انت شايف، الهيموجلوبين كان طالع 10.5. 10.5. يبقى انا بالنسبة لي ما عنديش خطأ نهائي، حتى لو النتيجة كانت طالعة في اول مرة 9.92%. المهم النتيجة طلعت كام؟ ركز هنا، طلع الهيموجلوبين 10.5. الهيموجلوبين 10.5 على الكيمياء طلع لك بالنتيجة الأولانية كانت 9.92 بالمحلول 2500 على 10 هول بلاد، ومرة تانية على بالرياجنت اللي هو 1250 زائد 5 مايكرون بالتنصيص زي ما الدكتورة بتشتغل، طلع مرة 9.64 ومرة 10.5. يعني النتيجة متطابقة تماما مع جهاز السيل كاونتر، متطابقة تماما 10.5. حتى لو 9 و9 مفيش فرق يعتبر شائع، نسبة 5 من 10 6 من 10 فرق، لكن يعتبر هناك تطابق. يبقى اذا النتيجة بتاعتي بناء على البامفلت وبالتنصيص بالمحلول اللي احنا اشتغلنا بيه، النتيجة صح تماما من خلال جهاز الكيمياء ومن خلال السيل كاونتر. فانا عندي في تطابق يعتبر بالمحلول ده من خلال جهاز الكيمياء وايضا على السيل كاونتر. يبقى المشكلة ممكن تبقى فين؟ تعالى بقى نتكلم على الايرورز اللي ممكن تحصل تؤدي الى النتيجه عندك يا دكتوره تطلع 15 و16 مع العين. لازم نحط في الاعتبار هل النتيجه دي اتعادت ولا لا على سيل كاونتر. لازم النتيجه تكون معموله على جهاز علشان نعرف هي كام بالفعل. هل النتائج كلها بتطلع معاك عاليه، ولا هل النتائج في بعض النتائج عاليه ونتائج منخفضه، عشان نقدر نقرر. وتعالوا نتكلم بقى على مجموعه الاخطاء اللي ممكن تؤدي الى اخطاء عامه، وحضرتك هتقدري توصلي لنتيجه باذن الله. ايه المشكله هنا؟ ولكن اهم حاجه البرمجه تكون صح، اهم حاجه طريقه الشغل اشتغلناها بالطريقه بتاعتك اللي هي التنصيص وطريقه البامفلت الاثنين متطابقين. اهم حاجه الريجنت يكون صح، جهازنا يكون صح، والنتيجه اصلا ممكن تكون عاليه انا ما نقدرش نحددها، فلازم تتعمل في مكان على جهاز سيل كاونتر عشان نقدر نحدد المشكله عندك ريجنت، هل المشكله في الجهاز ولا المشكله فين. وهنتكلم على الاخطاء ان شاء الله حالا. يلا بينا. طبعا احنا اشتغلنا التستات مع بعض، اشتغلنا الهيموجلوبين على الجهاز وطلعنا النتائج وكانت متطابقة مع جهاز السيل كاونتر، جهاز صور الدم. وبالتالي الريجنت سواء بالتنصيص او بالكميات اللي البامفلت محدداها كانت النتيجة شبه متطابقة تماما. وبالتالي ما عندناش حاليا مشكلة لا في الريجنت ولا في الجهاز ولا في التيار الكهربائي ولا بالنسبة لنا. فاحنا ما عندناش مشكلة في التنصيص. انا لما عدت النتيجة علشان نكون عندنا تأكيد ان هي فكرة التنصيص مش هتأثر قدام عينينا، حتى لو كنا متأكدين قبلها فكان لازم نجربها بنفسنا مع بعض علشان نكون متفقين ان هو قدام عينينا ما فرقتش. لان انا دايما لازم نلتزم بالبامفلت، في حاجات ننصص نجربها بايدينا، وطبعا الافضل ان احنا دايما نتبع البامفلت. دي النصيحة الاكبر، ان احنا ما نعتمدش على التنصيص، لان الحاجات دي مش شرط تماما هتبقى متطابقة طول الوقت. فدي النقطة الاولى. طيب ايه المشكلة اللي ممكن تعمل ان زيادة في الهيموجلوبين باستمرار؟ لازم اسأل شوية اسئلة. الاول، هل النتائج اللي اتعملت على عند حضرتك بناء على اللي انا بجاوب عليه في الفيديو ده، هل النتيجه دي هل النتائج كتير مرتفعه طول الوقت؟ يعني انت بتعمل هيموجلوبين باستمرار بطريقه الدرابكن سوليوشن اللي هو المحلول اللي جاهز على جهاز الكيمياء وكل النتائج عاليه جدا، ولا الحاله دي اللي احنا بنتكلم عنها بس، ولا المره دي بس؟ حته ان هو 15 16 وده مستحيل، لا هو مش مستحيل. في نتائج وفي حالات ميل وفيميل وبتطلع 15 و16، ما عندناش اي مشكله من النقطه دي. عشان لو احنا بنتكلم بشكل عام لا مفيش مشكله لو 15 و16، لكن استحاله لو هي النتائج كلها 15 و16 طول الوقت، لا طبعا هيبقى في عندنا مشكله. ايه هي المشكله اللي ممكن تحصل ان هي النتائج تبقى عاليه؟ اولا هنتبع الاجراءات اللي احنا عملناها من شويه في الفيديو، ان احنا هنشتغل بنفس البرمجه، نبرمج على البامفلت بتاعتنا، الكت بتاعتنا جواها بامفلت اللي احنا دايما بنتكلم عنه. هنعمل برمجه البرنامج بناء على البامفلت اللي حضرتك شغال عليه، نبرمج على الويف لينس، وغالبا هيبقى كله متطابق بنفس اللي احنا شغالينه حتى مع اختلاف الشركات. هنبرمج البرنامج صح، ان نظبط كل حاجه صح. طيب علشان نتكلم على ايه الاخطاء اللي ممكن تحصل في التحاليل ونقدر نوصل للسبب بشكل عام، وده هتفيدنا في كل تحاليل الكيمياء، ايه هي الاخطاء اللي ممكن تحصل.
هنركز مع بعض. طبعا عمليات التحليل في المعمل عامة بتمر بثلاث مراحل، الأخطاء دايما هتكون حاجة من الثلاث مراحل دول. البري اناليتيكال فيز، ودي المرحله ما قبل التحليليه، والمرحله دي بتشمل كل العمليات اللي من اول دخول المريض وتسجيل بياناته والبيشنت داتا، نقطه مهمه ودايما بركز عليها. نعرف اسمه، سنه، ادويه لو بياخد ادويه، الطبيب المعالج، كل الحاجات دي مهمه جدا. بيشنت داتا مش هنتكلم عنها في الفيديو ده لان احنا اتكلمنا عنها كتير قبل كده، بس احنا بنذكرها كبري اناليتيكال فيز. وتحضير المريض ويصوم ايه البريكوشنز بتاعته، يصوم دلوقتي ولا ما يصومش، هيسحب صباحي ولا مسائي، كل دي نقاط مهمه جدا ممكن بسببها يحصل اخطاء في نتيجه التحليل. بالنسبه لنا في الهيموجلوبين مش هيكون في مشكله في النقطه دي. الجزء اللي بعده من تحضير الانابيب وسحب العينات على الماده المناسبه، كميه الدم تكون مناسبه بالنسبه لكميه منع التجلط، هل العينه بتسحب على منع التجلط، هل بتسحب على انبوبه ناشفه. كل دي طبعا بري اناليتيكال فيز بيبقى فيها اخطاء. بعد كده في الاناليتيكال فيز اللي هي المرحله التحليليه، اللي هي العينه دخلت المعمل ونبدا نعمل اجراءاتنا عليها علشان نطلع نتيجه، اللي هي بتشمل كل العمليات اللي بتدخل داخل المعمل، من فصل العينه بطريقه صحيحه عشان ما يحصلش هيموليسيس، من الكيتس والرياجنت اللي بنشتغل بيها وانواعها، وهي هل هي وركينج رياجنت فبنحط التو رياجنت على بعضهم، فممكن احط كميه ناقصه على الكميه فده يحصل غلط في النتائج. ممكن يكون الرياجنت اصلا عدى الاكسبيريشن ديت فبيكون اكسباير، ممكن تكون شركه حاليه مش مستقره والريجنت بتاعها مش كويس، فدي كلها اخطاء. طبعا اللي شغال بايده، اللي بيعمل التحليل نفسه ممكن يكون عنده اخطاء، الجهاز اللي بقيس عليه ممكن يبقى فيه مشاكل، حاجات كتير زي درجات الحراره في الجهاز، زي الكهرباء، كل دي ممكن تؤدي الاخطاء تطلع النتائج زي ما احنا شايفينها كده. في نقطه اللي هي البوست اناليتيكال اللي هي كتابه التقرير، كل دي حاجات ممكن يطلع منها اخطاء كتير. بنقسم الاخطاء اللي بتحصل علشان نقدر نوصل للخطا اللي ممكن يعمل المشكله دي زي ايه. بنقسم الاخطاء دي لراندوم ايرورز وسيستماتيك ايرورز، وبناء عليها بنعرف نوصل للمشكله. وطبعا دي حاجات اكثر تطور شويه، ان احنا بنبقى عندنا كنترول، الكنترول ده شيء معلوم القيمه، بيكون نوعين من الكنترول، اما نورمال كنترول بيكون ده قيم طبيعيه بيشتغل على كل انواع التستات، بشتريه جاهز او بحضره لو هو كان بودر وبحضره بطريقه ما مش هنتكلم عنها دلوقتي، وابتدي اقيسه واشوف بيديني جدول معاه، بيكون الجدول ده بيقول لك ان وليكن قيمه الهيموجلوبين الرينج من كذا لكذا، بتطلع في الرينج يبقى الجهاز بتاعي صح، الرياجنت صح، الايد اللي شغاله صح، كل حاجه صح. ده لو انا عايز اتاكد من نتيجتي وحاجتي واشياء، ده اسمه كنترول. وفي باثولوجيكال بيكون شيء مرضي او شيء يعني بيكون مش نتائج طبيعيه، بيكون في منه هاي كنترول ولو كنترول، وده برضو بيجي باثولوجيكال هاي ولو وبشتغله وبيديني رينج وبيديني تارجت، كل لما يكون واقع في التارجت، وليكن هو بيقول لي الهيموجلوبين الرينج بتاعه من 8 ل 20 هو او من 8 ل 10 او من 8 ل 15 مثلا، اي رينج طالع في الرينج ده يبقى طبيعي، يبقى النتائج صح وجهازي صح والرياجنت صح وكل حاجه صح. كل ما يقرب من التارجت ان هو من 8 ل 20 فانا بقول التارجت 10، كل ما يقرب من ال 10 يبقى يكون صح صح، فده اسمه كنترول علشان اتاكد من النتائج. ايه كمان ممكن اتاكد ده ككنترول اسهل شويه من ده عشان ده لو غالي ومش هقدر اوفره. الكنترول اللي انا بشتري او مش بشتري بقى، ده كان بنشتري كنترول ان انا بجيب عينه انا عاملها في معمل ثقه او من حد ثقه، انا عارف قيمتها، عارف ان انا عامل الهيموجلوبين ده على جهاز مظبوط والقيمه بتاعته 12، ابتدي اشتغلها على جهاز الكيمياء بتاعي بالرياجنت بتاعي واشوف ان هي وصلت ل 12 ولا لا، عشان اتاكد النتيجه بتاعت حضرتك صح او لا. فبالتالي لازم تتبع كل الاجراءات اللي احنا عملناها في الفيديو في الاول، تشتغل تظبط البرنامج بتاعك على الويف لينس المظبوط، تشتغل بريجنت يكون طبيعي كويس جدا، لازم تتاكد من النقطه دي، يكون عندنا معلومه القياس وابتدي اشتغلها، اعملها على جهاز معين وابتدي اشتغلها على الجهاز بتاعي علشان اعرف هل هتطلع صح ولا غلط. لو طلعت صح خلاص يبقى النتائج القديمه ما نعرفش المشكله فين، لو طلعت غلط نبتدي ندور على الغلط. ممكن الاخطاء المحتمله طبعا الراندوم ايرورز والحاجات دي زي ايه. الراندوم ايرورز ممكن تعتمد على ايه، زي ما احنا قلنا المحلول بتاعي فيه مشكله، لا ده مش هيبقى راندوم ايرورز، ده هيبقى سيستماتيك ايرورز. السيستماتيك ايرورز هي اخطاء متكرره مستمره، فدي اسمها سيستماتيك ايرورز. زي ما قلنا هنقسم الاخطاء لسيستماتيك وراندوم. الراندوم ده شيء عشوائي، ان انا وانا شغال بايديا دلوقتي ال10 مايكرون بدل ما احطهم حطيتهم ناقصين، حطيتهم زايدين، ده شيء عشوائي. انما السيستماتيك ايرور الشيء المستمر، زي ما حضرتك بتقول او حضرتك بتقولي، السيستماتيك ايرور ده شيء مستمر. زي ايه؟ الجهاز بتاعي بايظ، اللمبه بتاعته ضعفت، اللمبه فيها مشكله، الجهاز نفسه فيه ايرور، فالجهاز طول الوقت هيفضل بايظ، اللمبه ضعفت فطول الوقت هتبقى ضعيف، فدي ممكن تكون مشكله من الموضوع ده. الرياجنت بتاعي اكسباير ديت عدى فهو انتهى، حصل فيه تربيديتي، حصل فيها عقار كونتامينيشن فما عادش شغال كويس.
البيبت نفسها اللي انا شغال بيها عايزه معايره، عايزه كاليبريشن، ما عادتش بتسحب الكميات مظبوطه، فبالتالي ده هيفضل طول الوقت بيطلع نتائج غلط، اما بتزود او بتنقص مش هتفرق. فدي سيستماتيك ايرور. الكهرباء بتاعتي لو الكهرباء مش منتظمه ممكن تاثر على النتائج. طيب السؤال البسيط، هل النتائج معظمها على على الجهاز الكيميائي او النتائج بتاعت حضرتك طول الوقت غلط، ولا المشكله عندك في التست الهيموجلوبين بس؟ طب ما نجرب نغير الشركه اللي احنا شغالين بيها ونشتغل بريجنت مختلف، نراجع كل اجراءاتنا صح، ان احنا نعمل زيرو ادجستمنت. اما اجي اعمل بلانك اعمله من الريجنت، وارد يكون انت حضرتك بتعمل بلانك تعمله ديستال دوتر، لا هو البامفلت قالك اعمل بلانك، صفر الجهاز بالريجنت. ممكن يكون في درجه من لون انت مش شايفها، فما تصفروش بالديستال دوتر. انا بفترض الاشياء كلها مع بعض، فنصفر الجهاز بالريجنت عشان اطرح اللون بتاع الريجنت، عشان انا بعمل اند بوينت كالورومتريك فبيقيس لون. فانا لو طرحت من ديستال دوتر ما طرحتش اللون بتاع الريجنت، فلما ضفت عليه الهول بلاد اداني لون اكتر، فلما طرحتش اللون اللي كان لون الريجنت فاداني قيم اعلى. كلها حاجات بسيطه، ان انا اراجع كل الاجراءات، اتاكد من سلامه الريجنت، اتاكد من البيبيتا بتاعتي، اتاكد من الشخص اللي شغال بيحط ال5 مايكرون مظبوطين او ال10 مايكرون مظبوطين، اتاكد من درجات الحراره اللي انا شغال فيها، اتاكد من البرنامج متبرمج صح والويف لينس صح والفاكتور صح زي ما البامفلت كاتباه. لازم نتراجع الاجراءات دي كلها، نتاكد ان الكهرباء بتاعتي ثابته شغاله على ستابلايزر او المهم الكهرباء تكون ظابطه، البرامج او اللمبه مظبوطه. نراجع كل الاجراءات بتاعتنا دي كلها بحيث ان احنا نتاكد من المشكله، هل من الريجنت، هل من اللمبه. لو في تيستات اخرى كلها بتطلع صح ما عدا ده، غالبا الجهاز هيبقى مظبوط طالما شغال في الكاينيتيك كويس والدنيا تمام. فنراجع المحلول، نغير الشركه، نظبط ايدينا في ال5 مايكرون او ال10 مايكرون، ويكون عندنا عينه معلومه القياس نراجع عليها ونصحح نتائجنا عليها. ده غالبا معظم الحاجات اللي احنا حبينا نتكلم فيها النهارده. يا رب اقدر اكون وصلت ان احنا وصلنا للمشكله. برضو في الكومنتات ممكن حضرتك تعلقي وتقولي لي المشكله ايه اكتر، بحيث ان احنا اعرف المشكله فين. وده كان فيديو عام نقدر نراجع فيه انواع الايرورز، راندوم وسيستماتيك، نعمل انواع الكنترول، في باثولوجيكال، في نورمال كنترول، في عندنا كنترول ان احنا نجيب عينه معلومه القياس ونتاكد منها. كل انواع الاخطاء دي تقريبا عملناها في الكيمياء. طبعا عندنا في حاجات اكثر تطور لما اجي اشتغل على الكواليتي كنترول، ان انا بنعمل حاجه اسمها ليفي جيننج شارت، بنعمل شارت معين وبنشتغل على ويست جارد رولز، وبناء على ويست جارد رولز انا بعرف ايه المشكله اصلا، ان كان فعلا هي سيستماتيك، ان كان راندوم هي هتكون ستاندرد ديفيشن بالماينس ولا بالبلس موجب، ونعرف هي واقعه فين. والرولز نفسها ويست جارد رولز دي انا بعمل ليفي جيننج شارت، برسم ليفي جيننج شارت، بشتغل قيم معينه وبحطها على الشارت ده، وبناء على الرولز بتاعت ويست جارد. ودي نقطه محتاجه بقى محاضره كواليتي كنترول. اهم حاجه نفهم بس الاساسيات ونقدر نوصل للمشكله بتاعتنا. والتحاليل الطبيه مش هينه ومش بسيطة، لازم نكون متأكدين تماما ان كل شغلنا صح، علشان احنا زي ما قلنا من زمان جدا من اول ما بدأت القناة ان احنا بنتعامل مع صحة الاشخاص، ودايما لازم نحافظ على صحة الاشخاص، لان احنا في يوما ما هنكون منهم، هي دايرة وكلنا هنمر بيها، انت او اي حد من اهلك. فلازم نشتغل صح. قلنا زي ما قلتها قبل كده في بداية القناة، اتعلم صح علشان تعرف تشتغل صح، لان انت اللي بتعمله يعتمد عليه كل شيء، وبالتالي لازم ربنا يبارك لك في كل شيء. يا رب نكون نقدر، طبعا طولنا في الفيديو بس يا رب نكون افدنا، ولا تنسونا من دعواتكم، وسلام.